ده حالف عليا ما ادخلها. كل ده يا اخويا ايه؟ عشان خاطر الهاني مراته سلطته عليا. انا اهلي شحاتين وبياعين كبده انا. ايه انسي انسي الكلام الفاضي ده وبطل رط. مالنا ومال الماضي يا زكيه؟ انا عاوزك تنسي كل حاجه وتفكري بس في اللي جاي. يلا يلا بينا. ولا عاوز اختي كريمه تقول عليكي ما عاوزاش تاجي؟ لا ازاي، دي كريمه حبيبتي. ده انا بات في الفيلا ان شاء الله ليله واحده، وبعد كده ان شاء الله اموت ولا اروح في 60 داهيه. انا هروح اغير هدومي هاو. كفايه موت عاد، خلينا احنا في بكره. ربنا يساعدك يا حكم، حملك تجيل. على الله يا اختي، المهم تمشي المركب وتبحر. ايه يا ولية انت مالك واقفالي كده ليه؟ ما تروحي كده ولا كده؟ ممنوع يا ست زكية، المبنى ده مخصوص للست ام امينة ولادها. وانت مالك يا عينيا بالكلام ده؟ عينوكي مهندس مساحة بتوزعي الادوار زي ما انت عايزة ووقفة تتقصعيلي؟ ما تاوعي يا ولية من وش. لا مش كده يا ام عطية، الناس دي بتعمل المطلوب منيه. مالنا ومال حاجة الناس، احنا هنبيتوا في الوسطاني ده، والنومة دي زي النومة دي وكلهم في نفس القصر. ومش هنا ليه يا حاج؟ ما تستعجليش يا زكية، بكرة جوزك يبني لك قصر. دي الوقت ناموا في مبنى الضيوف أبرك وأحسن من وجع الدماغ. بنات أبو هبة فوق في ملك أبوهم. واقفة زي العنج كده ليه؟ واقفة تهولوا على الحال المايل يا بنت ابوي. كيف تدخلي زكية بنت الناس؟ ده بيت اخوي ملك الصالح. اخوكي راجل ما بينطقش، وانتي وحكم ولستوا مع بعض. طول عمرك خوافة يا صباح، ولما تجي في قدامه تبكي وتقولي اخويا ولا لا يا كريمة. المرة دي لو ما خطفتش حقك حكم وعياله حيطحنوكي، وانتي وعيالك عاوزين الستر. حافظي على طينك، لو عاوزه الزرع اجمدي. ياه ابوك كده يا خلف، راكب راكب. يا بختك يا عم، قاعد جنبها يا باي. جر عاد، هو حد جاب سيره شغلك اللي في القرى السياحيه؟ ما انت عمال تغرف من البحر غرف. الله اكبر عليك يا عطيه، انا لو منك اسكت خالص. مش كفايه هتاخد مكان ماهر؟ هسكت ليه؟ المقلوب لازم ان يتعدل، الروف فوق مش تحت. عمرك سمعت عن حد بيحط الروف مكان الجراج؟ لا. قصدك ايه؟ قصدي ان انا الكبير، وان حمزه ولدي هو اللي هيورث. وزي ما حكم خد مكانه الصح، انا كمان ارجع لمكاني الصح. لما تمشي على اسنانك يا عطي هتاخد الزنبه الكبيره لما يرجع عمي. هيبه تقصد ايه؟ بس بس خلاص، انتوا هتنضحونا على الفاضي. ابوكم وامكم على جايه. تعالي افطري يا بنت اخوي. نفسي مسدوده، معرفش ليه يا عمتي. مش تسلمي على حماتك ولا لساكي نايمه يا بنت غنيمة؟ احنا ولاد ابو هبه يا خالتي، ولا ناسيها؟
اقعد يا أمينة، بطل رط. معلش يا عمي، ماليش في القعدة دي. يلا يا حمزة، ما تجري وراها يا معدول، لحسن تحلف عليك كتكنيلة يا موكوس يا ابن بطني. اجري يا اخوي. تسلم لحق. أمينة، عيب كده اللي انت عملتيه ده، ما صحش. خليك في حالك يا عطية وروحنا وانت ساكت. روحنا وانت ساكت؟ ما تاخديني كلمين احسن ولا تف على وشي. بطل قلة أدب. قلة أدب؟ ده جرب. بقول لك ايه، انا ساكت بس عشان خاطر ابوكي. كان نفسي تعاملني على اني مراتك مش بنت ابو هيبه. يا بنتي ما انت مراتي وحبيبتي كمان. كذاب يا عطيه. انا ما فاهمش بس انت ليه جالبه بوزك. بوزي؟ عشان ده. ده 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 زيزي كان. مفيش فايده فيك، روحني يلا. يا أمينة، يا أمينة اتهبل، الموضوع مش كده، أنت فاهمة غلط يا أمينة. وبقى كفاية بقى كده، كده. يا أمينة، أمينة. دي مش غلطة يا أمينة. أوعى تكوني فاكرة إنك مسكت عليا حاجة كده ولا كده، لا، ها؟ اللي في مخك ده وهم، وهم يا أمينة. كذاب. يا أمينة بقول لك جديد، جديد بالتيكت، يعني هكون جايبه لمين يعني؟ جايبهولك بس موضوع عمينا الثاني. آه يا كذاب، وهتفضل طول عمرك كذاب، مش عايزة أشوف وشك. أمينة، ولي هم ولازمتها إيه السفرية دي يا ماهر؟ عمي لحاله مع مرته وبنته. عارفين يا بيه هتسمعنا القرآن؟ معرفش ليه كرهاني كده، مش زي اخواتي خلف وعطيه، ولا انا تحت رجليهم؟ وتحت تحت رجليهم لحد ما تتجوز بنت عمك. اقسم بالله ساعتها دلع فيك دلع يا ماهر عمرك ما شفته. انت فاكرني بلعب ولا ايه؟ ده الورث ده بروحك يا ابن حاكم. اياك تنسى انك انت من غير الجوازه دي خدام عند ابو هيب. انا مش خدام عند حد، انا دراع عمي اليمين. كذاب. عارف لو عمك لقى الوريث الصح ساعتها هيرميك رمي الكلاب. طب ربنا مسهلها لك. تعرف لو غنيمه مش خايفه تخلف بنت كمان، اقسم بالله لا تحبل من ابو هيب. انت بتقولي ايه؟ بقول لك يا حبيبي اللي انت عامل نفسك مش عارف، احمد ربك ان غنيمه خلفتها كلها بنات، مش زي امك بطنها بتجيب فرسان. امال انا فارسك كل بمين يا عريس؟